الفيديو لو حد شافه امبارح هيفهم احنا بنتكلم عن ايه، بس هو الفيديو بلع الحمد لله يعني. فهنتكلم بقى ايه بصوتنا، مش تجربة والكلام من ده. لو عرفت احط لكم حاجة من الفيديو بتاع امبارح هحط لكم عادي. السلام عليكم، ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ ثانوية عامة 2026. لاحظت ان في اناشيد بقت بتنزل للمراجعة النهائية، واناشيد لبداية السنة، واناشيد عامة يعني تحفيزية والكلام من ده. بس اهم حاجة ان هي الانشودة من دون موسيقى وحلال وفيها دف والكلام اللي هو مفهوش موسيقى عامة، يعني اللي هو انت تسمعها عشان هي حلال وتاخد دافع وحافز والكلام من ده. الناس اللي بتاخد الحاجات دي تاخدها ان هي دافع او تاخدها ان هي حافز ليها، يعني مش عايز اقول مرضى نفسيا بس ماشي عامة يعني. مفيش حد بياخد دافع من الحاجات دي ولا حد بياخد حافز من الحاجات دي. انت بتحط هدفك قدامك، وانت طول طول الرحلة انت انت هتبقى يعني مش عايز اقول اللي هو خلاص انت هتبقى قاعد متضايق من اللي انت بتعمله. انت قاعد مش عايز تعمل ده، بس لما تحط في يعني هتعمل ده غصب عنك عشان توصل لهدفك. وبعد ما توصل لهدفك خلاص بقى انت فعلا بقى ايه، انت هنا هتبقى في الحافز بتاعك والسعادة بتاعتك. يعني المرحلة كلها ملهاش ما فيهاش اي حافز ولا فيها اي دافع ولا فيها اي حاجة. الحافز الوحيد والدافع ليك لما توصل للهدف بتاعك. فالكلام اللي انت بتعمله ده كله، تضييع وقتك ده كله، ملوش اي لازمه. في سبيل ان انت مثلا تحط صوره مثلا مجمعه اللي هو حاططها لك صيدله، طب، حاسبات، علاج طبيعي، وواحد بيبص ليهم. انا يعني مثلا انا شفت كده يعني ايه الحابس في كده؟ معرفش الصراحه. ممكن يعني انا ممكن هو شويه دوبامين في الاول، ودوبامين سريع مش هيكمل معاك نص ساعه في المذاكره وهيخلص، وهترجع تاني لنفس الحاله الاولانيه اللي هو انت برضه انا عايز حافز. فانت عشان تذاكر في نص ساعة هتكون عايز تسمع نص ساعة حافز. فانت عشان تذاكر لك 10 ساعات محتاج 20 ساعة. عشان تذاكر يوم محتاج يومين. عشان تخلص ال60 يوم مراجعة محتاج 4 شهور. فانت ما تعتمدش اعتماد ان هو حد يجي يساعدك. محدش هيجي يمد ايده لك غير لما توصل لهدفك. هيقول لك ازيك يا كذا، ازيك يا كذا، يا دكتور، يا باشمهندس، عامة يعني حضرة الضابط، اي حاجة. لما توصل للهدف هو يجي يفرح معاك. امال طول الرحله ما هو مش هيجي يمشي معاك ولا يجي يساعدك ولا يجي يعمل حاجه. هو بيبقى منتظر سقوطك اكتر من نجاحك. فما تجيش بقى تقول لي ايه الحل اللي انا شاغل نفسي بالناس اللي بره، إيه الحل اللي انا شاغل نفسي بالناس اللي حواليا والناس اللي منتظره ان انا ما اجيبش والكلام من ده. الحل اللي انت تقوم وتذاكر عشان توصل للي انت عايزه، وتكون انت بقى ايه، هو اللي هيجي لك يقول لك الف مبروك، انت ازاي عملت كده وانت والحاجات ده، والحاجات اللي هي ملهاش اي لازمه. وانت بتقول اللي عندك وخلاص. انا قلت مثلا اعمل كذا، لو انت مش عايز تعمل مش هتعمل. انا قلت اسمع 10 ساعات، وانت مش عايز تسمع 10 ساعات مش هتسمع. فاهم اللي هو أو انت كلام بتقوله في ناس كتير مش هتطبقه، والناس قليله بس اللي هتطبقه. دي اول حاجه. تاني حاجه، ما تعتمدش اعتماد كامل على حد اكبر منك. ما تجيش تضيع وقتك كله معاه. هو عامه هو مش هيزهق من الكلام. اللي هو لو حد اكبر منك ومثلا او في طب او كده، هو انت كده انت بتحسسه اللي هو انت بتديله قيمته. يعني انت بتكلمه هو فعلا عمل حاجه مهمه عشان انت كده بتساله. فهو مش هيزهق من الكلام معاك، بس انت بتضيع وقتك. يعني مثلا تخش تكلم واحد في طب اكبر منك سنه، اكبر منك بسنتين، ممكن يقعد يتكلم معاك في ساعتين، ساعه ونص. هو الساعتين وساعه ونص هو عنده ممكن ياخد فيهم محاضره. ممكن بصمج الأسئلة بتاعتها ويخش في الامتحان ده الأسئلة بتاعتها وفي 5 دقايق تمام. أمال أنت بتاع الثانوية عامة الساعتين اللي هيخلصوا ومش هيرجعوا. متستناش يجي هو يقول لك مثلا يعني حاول تحافظ على وقتك، ما تضيعش وقتك في الكلام والكلام من ده. هو مش هيقول لك كده. هو مستمتع باللي أنت بتعمله. هو فرحان باللي أنت بتعمله، اللي هو أنت مديله قيمته. اللي هو أنا فعلا انا عملت انجاز، وانت لما داخل تكلمه انت رافع بقيمته والكلام من ده. ودي مش حاجة تقلل منك أو تقلل منه. يعني دي حاجة بتضيع وقتك أنت بس، ما بتخليكش توصل للهدف بتاعك. بس كده. تالت حاجة، إن شاء الله هعرف أسيب لكم حاجة من الفيديو بتاع امبارح علشان إيه كان فيديو رايق بس اتمسح. اللي هو كان بدايته، أنا هحط بس بداية إن شاء الله يعني الكوبي رايت ما ياخدش باله.
تقول لي ايه الفايده؟ هقول لك كمل الفيديو في التقطيع. سلام. عامل كوبايه الشاي بتاعتي ورايا 14 محاضره، بس قبل ما ابدا ال 14 محاضره اسمع الفيديو التحفيزي للانشوده بتاع الدكتور احمد الجوهري واشوف النتيجه بتاعتها، واسمعوها معايا بقى. عايز توصل اسرع لازم تاخد من كتر التحفيز فانا قررت اروح اصور لكم من قدام الكليه. الساعه كام بقى دلوقتي؟ الساعة 7:53. الحمد لله خلصت الفيديو بتاع الانشودة، فالحماس زاد، فقلت ايه لازم اروح اصور قدام الكلية عشان اتحمس اكتر. عدى تم اخذ جرعة الدوبامين والتحفيز. طبعا الحاجات دي بتجيب معاكم. الساعة 10:30 و5 من قدام الكلية والحماس فل، بس خلاص بقى وقت النوم جه، فهنخش ننام بقى ونستنى بقى نشوف تحفيز بكرة تاني.